شفنا مع بعض كيبورد ميكانيكال وماوس RGB. طبعا زي ما شفنا في الفيديو الماضي الكيبورد والماوس مواصفاته رهيبة، لكن في ناس كثير بعتولي على الرسائل الخاصة بدهم يشوفوا الكيبورد من قريب، وكمان يشوفوا كيف الكيبورد هذا بيقاوم المي. طلبوا مني انه يكون الشاشة شاشة كاملة للكيبورد مش شاشة مصغرة. فالحين انا راح افجيكم الكيبورد بشاشة كاملة تقدروا تشوفوه على شاشة الجوال بحجمه الكامل، وكمان تشوفوا تجربتي معاه كيف راح ادير عليه المي، وتشوفوا كمان اضاءته في الظلام. راح انا اخفف عندي الاضاءة ونشوف كيف الاضاءة راح تكون للكيبورد وكيف كبساته بتكون اضاءتها رائعة. خلينا نشوف يا جماعة الفيديو مع بعض وان شاء الله يعجبكم الفيديو. لاحظوا هاي عندي هون الكيبورد، في ناس طلبوا له فيديو بصورة كبيرة حتى يشوفوه مظبوط. لاحظوا هاي هون الماوس وهاي هون الكيبورد وهاي العبوة تبعته. لاحظوا كيف الإضاءة تبعته. برضو سر جديد من أسرار الكيبورد، ممكن عن طريق الكبسة ديليت والفانكشن اني اطفي الإضاءة زي ما احنا شايفين. لاحظوا كيف طفيت الإضاءة، وهيك بخلي الإضاءة ثابتة. بكبس كمان مرة على زر الفانكشن والديليت بخلي الإضاءة متدرجة. لاحظوا كيف الإضاءة بتصير قوية وبعدين بتصير ضعيفة. هذا هو الكيبورد والماوس، بفجيكم إياه في إضاءة قليلة حتى تبين إضاءة كبسات الكيبورد والإضاءة تبعت الماوس. لاحظوا كيف الإضاءة المتدرجة بيعطينا تجربة رائعة أثناء الاستخدام. لاحظوا إشي خرافي، المادة تبعته مقاومة للخدوش زي ما احنا شايفين. السطح تبعها لامع، مادة معدنية. لاحظوا كيف الإضاءة متدرجة بتعطينا منظر جمالي رائع. لاحظوا أيضا الماوس كيف بتضوي، بتغير الشعار كل شوي بالتدريج. لاحظوا كيف الإضاءة رهيبة بتغير كل شوي، وبقدر أنا أتحكم فيها زي ما فجيتكم السر تبع الإضاءة المتدرجة، كيف بقدر أوقف الإضاءة، كيف أخلي الإضاءة متدرجة، وكيف أثبت الإضاءة. زي ما احنا شايفين هاي الفتحات بقدر أستغلها عندي. لاحظوا كيف إشي رائع جدا. لاحظوا الماوس كيف إشي خرافي. إشي رائع جدا. والآن طفى تلقائي. ليش؟ لأنه زي ما حكيت لكم في خاصية حفظ الطاقة، يعني إحنا لما ما بنستخدمه لحاله بطفي. لاحظوا بضغط هون على سبيس برد يشتغل. إشي رهيب فعلا، كيبورد رهيب وسعر رخيص. يعني مستحيل تلاقي الكيبورد الميكانيكال بهاي المواصفات أقل من $100. انت بتحصل كيبورد مع ماوس ب60 أو $50. إشي رهيب، وبهاي المواصفات ما عمرك راح تلاقي هذا العرض من هاي الشركة. لاحظوا كيف عندي هنا ارتفاع الكبسات. لاحظوا كيف اشي خرافي. هاي هنا في ناس طلبوا يشوفوا الكيبورد برضو من تحت. هاي هنا شايفين هاي القوائم اللي بترفع لي الكيبورد. لاحظوا كيف، وحتى الإضاءة بتكون مبينة من تحت من هون شايفين.
الحين راح افجيكم تجربة المي على الكيبورد. راح ادير عليه مي، ما راح يصير له اي اشي. لاحظوا هاي هون الكيبورد والماوس مع العبوة تبعتهم، اشي رهيب. الحين راح اعملكم تجربة المي على الكيبورد حتى افجيكم انه مقاوم للماء، ما بصير له اي اشي حتى لو اجى عليه مي. يعني لا سمح الله وانت بتلعب انكب عليه كاسة شاي، كاسة قهوة، بيبسي، اي اشي ما بصير له الكيبورد اي ضرر. يا جماعة زي ما احنا شايفين هاي هون الكيبورد عندي، بدي ادير عليه مي ما راح يصير له اي اشي. هيو شغال، شايفين كيف؟ هاي بدير عليه مي هون ما بصير له اي اشي، شايفين؟ هيو شغال. حتى تتأكدوا هيني بدير عليه مي، بخلي لكم الكاميرا عليه حتى تشوفوا انه لساته شغال. شايفين كيف؟ ما بصير له اي اشي. هيني هون بكبس عليه، شايفين كيف؟ ما في اي اشي. هيو ضاوي، مقاوم للماء ما شاء الله. شايفين كيف؟ الطبقة هون ناعمة، مقاوم للمي زي ما احنا شايفين، ما بصير له اي اشي. هيو عبيته مي للكيبورد، ما في اي اشي. هيو شغال وبطوي زي الحلاوة، شايفين كيف؟ ما في اي مشكلة في الكيبورد. يعني انت بتشتري كيبورد مع ماوس بسعر كيبورد لحاله، يعني الكيبورد لحاله الميكانيكال وبهاي المواصفات ما بتاخده بأقل من $100 أو $150. الكيبوردات العادية حتى بتكون الميكانيكال ما بتكون مقاومة للمي معظمها، وما بتكون مقاومة للخدوش زي ما احنا شايفين. المي كيف انزلقت على الكيبورد، شايفين كيف؟ وهون الطبقة ناعمة مقاومة للخدوش، ما صار اي اشي للكيبورد. هيو شغال زي الحلاوة، شايفين كيف؟ هاي الكبسات. هاي مثلا هون لاحظوا كيف بطفي وبشغل عادي، فيش اي مشكلة. الكيبوردات العادية اول ما يجي عليها مي اقرأ عليها السلام ما بتشتغل. فشايفين انا هون جربت لكم المي على هذا الكيبورد ما صار في اي اشي، شايفين كيف؟ حتى تتأكدوا انه هذا الكيبورد كل معلوماته صحيحة. شايفين كيف؟ هني انا بضوي الكبسات ما في عنده اي مشكلة. هاي الحين بدي اطفيه واشغله زي ما احنا شايفين. هون راح اطفيه واشغله. هاي طفيت الكبسات، هاي ضويتهم. بدي اعمل اضاءة متدرجة. لاحظوا هاي سر من اسرار الكيبورد، الاضاءة المتدرجة ما حكيتها في الفيديو المرة الماضية. فلاحظوا هاي عليه الكيبورد مي مقاوم للماء ما شاء الله، وهيو شغال زي الحلاوة. وزي ما حكيت لكم سعره رخيص بالمقارنة مع الكيبوردات الثانية بنفس المواصفات. ما بتحصل في السوق أقل من $100 $150 للكيبورد الواحد. طبعا زي ما حكيت لكم الكيبورد هاد بيجي معاه ماوس، والشركة الآن نزلت كمان عرض على هذا الكيبورد، بنزل معاه كمان هدايا إضافية بتقدروا تشوفوها على موقع أمازون. بحط لكم الرابط في خانة الوصف. لاحظوا هاي الكبسات ولا في أي مشكلة في الكيبورد، مقاوم للماء زي ما حكيت لكم، ميكانيكال وإضاءة فل حلوة جدا متدرجة. وهيك يا جماعة شفنا صورة الكيبورد واضحة بشاشة كاملة زي ما طلبتوا مني، وكمان درنا عليه مي وجربناه وشفنا كيف مقاوم للماء. زي ما شفنا كمان سعر الكيبورد رخيص جدا. بهاي المواصفات ما بتحصل كيبورد ب$60 أو $50 ولا، وكمان معاه ماوس. يعني مش أقل من $100 أو $160 لما تحصل كيبورد بهاي المواصفات. فهاي فرصة إنك تشتري هذا الكيبورد بهذا السعر قبل ما يرتفع سعره. وكمان مش بس هيك، الحين في هدايا مع الكيبورد والماوس بتقدروا تشوفوها على موقع امازون
وبحط لكم رابط الكيبورد والماوس في خانة الوصف. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب، واكتبوا لي آراءكم في خانة التعليقات، واستنوني إن شاء الله في الفيديوهات الجاية.